داروا هاد البلاد هذه ça y est خلاص. السلام عليكم. Le truc, les filles, c'est que je ne me sens plus respectée. فهمتي؟ البلاد اللي تعيشي فيها لازم تحسي فيها بالأمان. كي تعيشي في بلاد ما تحسيش فيها ni بالأمان ni بالاحترام، والله العلي العظيم غير c'est plus la peine. داروا هاد البلاد هذه ça y est خلاص. السلام عليكم. كانت فرنسا داروا فيها الناس الدراهم، مدرستي حان الرحيل وأن نفترق. انا نروح لل Maroc، ما عنديش وين رايحة البلاد نروح يلي فيها العيشة مليحة وتتعيشي voilà. وين نروح؟ اين؟ C'est le seul pays qui peut m'accueillir en tant que française. فيها الخدمة، فيها الامان، فيها كيما الجزائر في الماكلة، في العوايد، عندنا كلش كيف كيف. نروح نكمل اياماتي tranquille، انا ما نقعدش في المرض.